السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم الشباب؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. بهذا الفيديو شباب طبعا اشرح لكم على اكثر شيء ممكن يساعدك وانت داخل fight بشكل مو طبيعي، يعني هو نسبة 50% يساعدك وينجيك من ال fight ويفوزك بال fight هذا اللي مثلا يعني squad ثلاثة أربعة عليك، شلون تعبي دمك بسرعة بدون يعني ما تطول. طبعا راح اشرح لكم عن علاج اسمه علاج السوبر. طبعا علاج السوبر هذا نزل جديد، وبعض العالم همين ما تعرف شنو فائداته، وبعض العالم ما تعرف شنو هذا الدم وما حد يستخدمه اصلا، يعني اكثرية العالم ما يستخدموه. فانا راح اشرح لكم عن هذا العلاج، وصدقوني يا اخوان راح تستفادون من هذا الشرح ان شاء الله. بس لا تقدم الفيديو، خليك دائما مركز على كلامي، واذا ما فهمت شيء راسلني، اكتب لي تعليق جوا، انا ان شاء الله راح احاول ان اشرح لك بالتعليقات. تمام يا شباب؟ طبعا هسه راح ندخل game classic. طبعا هذا الشيء متوفر بال clash squad وبال ranked بعد، يعني بال clash squad متوفر بس بالدروبات. طبعا مثل ما قلت لكم شباب، اماكن وين ممكن انك تلقى هذا العلاج. شوفوا، هذا بال loot متوفر، وايضا موجود بالماكينة، وايضا موجود بالدروبات. هذا الثلاث اماكن ممكن انك تحصل عليها، وايضا بالقبو، اعتقد بالقبو تلاقي ثلاثة او اربعة، يعني متوفر هذا العلاج، تقدر تحصل هذا العلاج بكل سهولة. طبعا شوفوا هنا بالماكينة موجود ب200 token، راح نشتري واحد. okay شباب، خليه يحصل سلاح حتى يضرب علي. طور درعه، طور درعك، طور درعك، ما عندك شيء، انت فارغ مو؟ لا لا ما عندك شيء، عادي عادي ولا يهمك. حلو، دم 42. شوفوا هذا الشباب العلاج 3 ثواني او 4 ثواني. وش وش اقعد. شوفوا شباب دمي كان قد دمجني يا اخي، دمجني الله. شوفوا شباب هذا قد العلاج قد يعالجني 70 او 75، وهذا العلاج ينطيني علاج 200. طبعا مثل ما قلت لكم شباب هذا العلاج جدا مفيد، مفيد للصحة. okay شباب، طبعا شلون ممكن تقدر انك تعبي دمك؟ شلون؟ طبعا تضغط هنا ضغطة مطولة، تمام، بعدين تختار العلاج السوبر هنا، تقدر تعبي دمك. هلا حبيبي شلونك؟ تقدر تعبي دمك بكل سهولة. طبعا شباب 4 ثواني تقريبا او 5 ثواني، ما حافظه بالضبط، 4 او 5 ثواني الدم يتعبى full، تمام. بس الضغطة مطولة على العلاج، وايضا تقدر تختار المستنشق، تقدر تختار العلاج السوبر، وكذلك تقدر تختار الدم ال normal اللي يعبي لك دمك 75، وهذا يرفع لك دمك 200، وهذا 25 مثل ما نعرف. طبعا الى نقدر نستفاد من عنده بال zone. شوف ال zone شلون هنا قطاع، نقدر انها نستغل هذه الفرصة وايضا نطلع، صح ولا لا؟ الاكل. السلام عليكم. شوف شباب بنص fight هذا ال zone، وهذا العلاج يخدمني لحد هسه. شفت شلون؟ يعني علاج جدا مفيد للصحة. هذا مو بربر يا حبيبي، رجع. اوه شو انت تضربني يعني الملك. والله ما اخليك، والله ما اخليك بس. okay ايش قد دمي؟ 21. تمام. شوف شفت الفرق يا اخوان؟ وما فول لي دمي اصلا، 71، يعني علاجين وما فولوا لي دم. لازم استخدم اني 3 علاجات او علاجين مع مستنشقين. فهذا الفرق يا اخوان، مثل ما قلت لكم الاماكن، الدروبات، القبو، ال loot ممكن تلاقيه باي بيت، وكذلك ايضا الماكينة فقط بال clash squad، فقط بالدروبات، ما تلاقيه باي مكان ثاني، فقط بال clash squad. ومثل ما قلت لكم الدم هذا يرفع دمك يعطيك 200 نقطة بس، 200 HP، وبعدها ما راح يزيد لك اكثر فقط. لا يجي واحد راسه مربع يحط له شخصية لوكوث ويسوي دمه 260 او 230 ويجي يكتب لي بالتعليقات تقريبا انت كذاب، ما فيش حكي. تمام شباب؟ اتمنى الشرح عجبكم اليوم، لا تنسون ال like والاشتراك وايضا المشاركة لاصدقائكم حتى تعم الفائدة. وبس ان شاء الله اشوفكم مقطع غيره. كان لكم اخوكم تكريتي، في امان الله.